Ah, Ayush. ايش رايك je lui demande qu'est-ce qu'elle pense ثلاجة وغسالة وفرن ايش رايك كثير بتشكركم عن جد يا عمو ميرسي بوكو الحمد لله انا تري كونتون الحمد لله كثير كثير عن جد مبين عليكي اون بو فوا اون بو ريسونتير حبيبتي مبروك العفو احلى شكرا طيب الف مبروك بالهنا ان شاء الله بنشوف على اشياء ثانيه ان شاء الله ماشي ماشي رب العالمين يعطيك العافيه مع السلامه وين رايحه يا عمو Salam alaikum ma famille de cœur. Comme on veut une deuxième famille, la nouvelle famille, on va leur acheter. Bon, la femme elle a demandé un frigo et une machine à laver. Et voilà, on va regarder les choses. Une de Nour, il nous a promis de donner le meilleur prix possible. Et moi j'ai trouvé que celle-là elle est bonne. Ce frigo est bien. Écharpe, c'est une bonne qualité. Et on va prendre cette machine. انزل لا استنى انزل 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 تمام يا رامي ايوه روح لا انزل ايوه روح يلا يا سافر نزل السلام عليكم كيف سعيد كيف قولي لي كيف الثلاجه كيف لا لا يا بنت بدي شرب هذا الشيء كويس في الثلاجة هاي بحط الطوبة هاي طيب عشان قاعد لك اياها وبعد ساعتين بتشغليها ان شاء الله الله يسعدك ولي ورايا ورايا ادعي ناس عشان انا كل شغل عندي والله كل الشغل عندي موجود وسع يا قاعد Laure, famille de cœur. Voilà, je suis chez le magasin où on vend des matelas. Hier, on a acheté le frigo, le frigo, la machine à laver et le four et une bouteille de gaz pour la famille Aboukhmed, Aïcha Aboukhmed. Et on va leur acheter aujourd'hui, on va lui acheter aujourd'hui un chargeur de matelas. ربنا يخليك يا ربي ربنا يخليك يا ربي كل حاجه ربنا على اي اسره كل من نزال حسن عليك ان شاء الله انا هي مليانه شكرا يلا روح صلاح شو فيهم يلا انا هي مليانه سلام انا كونتونت ميرسي مبسوطه كيف ومليانه الله يريح بالك يا ربي يا ربي شتي قلتي شطورة ما نسمعش كلا هاي ثلاثة كيف ثلاثة؟ مين منك نعمة انت عم تزن بتزنني ثلاثة ثلاثة سبعة انا كونتونت انا كي سوماتان كنت مع سون ماري على الهوبيتال يا اختي على المسند يا دوبك يا دوبك على المسند ثلاثة يلا قول برافو كمان مرة هيك فامي دو كور ممتاز بتعرفي تقوليها؟